أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى إن الذين يكتمون ما أنزلنا من إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات من بعد ما بيناه للناس في الكتاب والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون يلعنهم الله أولئك يلعنهم الله ويلعنهم الله هم اللاعنون أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون أولئك يلعنهم الله ويلعنهم هم اللاعنون أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون ويلعنهم اللاعنون ويلعنهم اللاعنون ठीक है बेटा ويلعنهم اللاعنون ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. إن الذين إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم وماتوا وهم كفار أولئك عليهم وماتوا وهم كفار فأولئك عليهم وهم كفار أولئك عليهم وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. अब दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب من بعد ما بيناه للناس في الكتاب من بعد ما بيناه للناس في الكتاب ما بيناه من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله. أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.